Écoute بختا، على بالك بلي انايا ça y est راني ديت la retraite et je veux rentrer au pays. ايوا، ثم ما زلت في هدرتك حازم. علاه نهودو؟ علاه نخلوك حد la belle vie، نخلو باري، نخلي حبابي، نخلي ناسي؟ انا كرهت كرهت، على بالك كيف نهود تما؟ والفت هنا، كبرنا هنا حازم. ايا وين السكنة اللي راني نبني فيها كي ندير لها؟ اه، دروك السكنه، ماشي قلت لي سليمان ولدي راه مقابلها؟ انا كرهت من هذه فرنسا، ندخل للبلاد و ça y est. ايا صح، مين راك باغي تدخل للبلاد؟ و la retraite تاعك كي باغي دير لها؟ الاورو كي باغي يدير باش يوصلك؟ يا سمعي، الاورو يلحقني اورو ولا يلحقني طورو، c'est la même chose، فهمتي؟ ودروك كبرنا، واش بقى لنا نقعدو هنا؟ J'ai pas besoin de la France، je veux rentrer au pays. يا بختا، il faut me comprendre. Live. Live. مخفي مخفي. اه حسيب، اطلع اطلع، رانا غير نستنوا فيك، اطلع صاحبي اطلع. اه يا ربي يا وين راه هذا؟ وين مخفي؟ هيا خدموا خدموا خدموا. يا حسيب، كيف من الصباح رانا نستنوا فيك يا صاحبي. كيفاش من الصباح تستنى فيا؟ يا دار الخدمه، فهمني على الخدمة. الخدمة راها dans l'ordre ياك، ماسويات واقفين، كل شيء راه marche. راك حاسب الزعاقه، اطلع تشوف الخدمة كي دايرة، اطلع. اطلع على الخدمه. انا نعرفك، انا كل يوم راك تقول لي هذه الخدمة والخدمه، mais je veux la finition. ها روح تشوف اسيدي، ها روح روح تشوف الخدمة كي دايرة. رشيد، ايه، خف راك خف. اصاي راني جاي. روح تشوف اسيدي، روح تشوف الخدمة كي دايرة، روح شوف. معاكم، السلام عليكم. انا على خاطرك الماسويات وال manœuvriers راني دوبليتهم، راهم يكومونسيو على 6 تاع الصباح باه نكملوا لك. انا c'est pas mon affaire اذا هذه باش تدوبلي لي الماسويات ولا ال manœuvriers، انا نعرف الخدمة ونعرف السكنة تكمل. راهم يخدموا، راك تشوف، زيد على غفلة، راك تشوف بعينيك، مازال باقي الفوق، دوك نطلعك تشوف الفوق. يا ودي خليني على الفوق، انا نحوس الديار باش نسكنهم اصاحبي، ما نضلش انا رايح وجاي عليك المخفي. Non، c'est pas ça. انا ce que je veux، je veux الحاجة مليحة. ما يكون في خاطرك سي حازم، ما يكون في خاطرك. دوك نهار ال finition ان شاء الله، نهار كي نكملوا تشوف. سوا faïence باقي منه ولا ما؟ باقي باقي. هذا اللي جبته من تاع الطليان، تاع اسبانيا. تاع اسبانيا. واه تاع اسبانيا. تاع الطليان راه مازال باقي. راه الفوق في ال stock. هذاك نديره في la terrasse، قلت لك باللي ودي نديرها في la terrasse. ما يكون غير خاطرك، فهمني؟ خاطرك. هيا صح. روح شوف خدمة الفوق. راني جاي. شو الخدمة كي دايرة السي حازم، شو la dalle de sol وشو ال finition والخدمة. اشوف اخويا شوف، راك حاسب. يا ودي مانيش نقول لك على الخدمة، راني عارف على الخدمة، انا راني باغي باش نسكن، راني مقلق، نعرف بلي هذه الخدمة مليحة وراني نشوف. ما كاينش مشكل، نجم تجيب بختو تجي تسكن فوق، راه كاملة، وراه المشكل، وكراه كلشي قدامك. راها كامله. ولا الداخل. ارواح تشوف، ارواح، راه كاين، ارواح تشوف. فهمتني؟ الاخرين انا ما c'est pas logique والله. راح تشوف اخويا، ها كلشي راه fini. راني نشوف كلشي راه فاهم. اسمع لي ياسين مخفي. واخويا. قول لي pour l'électricité. Ça y est, c'est bon، هذوك الصوالح كاع c'est bon. ولا la plomberie؟ Ça y est, la bâche d'eau، كلشي راه على ما يرام. صح، واش كاين دروك؟ كاش ما خصك ولا؟ راك عارف باللي خصني الدراهم باه liquider الماسويات والمانوفريه. الدراهم باش liquider الماسويات والمانوفريه انا عطيتهم لسليمان. سليمان قال لي انا ندبر راسي. سليمان؟ ولدي، واه. انا كاع ماشي سليمان ولدك هذا يا السي حازم. ما جاش. جاش عندك؟ بالك يجيك اليوم ولا غدوة. صح، هذه حاجه واحده اخرى. انا ماذا بيا يجي، رانا حابسين ها. شو راسك رديناها لك السي حازم اخويا ها. اش نقول لك اودي، الله يعطيني الصبر ديما مع بكتبك، والله بزاف، والله بزاف. طبعا مش عارف شكون فرنسا، شكون اللي تفكر لنا خيتك. الو الو، اهضروا اهضروا. الو، oui جوليات، جوليات توحشتك يا اختي يا جوليات، كراكي دايره؟ Comment ça va؟ Comment ça va؟ Bien؟ Les amis، الحباب تما، les amis، ça va؟ اختي شنقول لك؟ Qu'est-ce que je dis؟ Qu'est-ce que je dis؟ راني في واحد الغلبة، ما عندي ما نقول لك. زانقو tu ne comprends pas؟ واه، على بالي ما تفهميش الزاق، واه اودي غير سكتي. Ça va؟ كان ماذا بيا باش نناسبك والله العظيم. تعرفي mon fils ابراهيم، oui، comment؟ ادخلوا علي في الكوزينه، روحوا روحوا. الو، واه سمحي لي كمل communication بفرنسا. واه جوليات، تهلي في روحك، passez les bonjours à toutes les familles. سلمك، ما تعرفكش هي مدخله روحك. الو، واه راكي تسمعي فيا؟ كاع les murs de Paris سلمي عليهم كاع. هيا هيا، تهلي في روحك. كملت الكارطه، كملت، ça y est. كي راكي؟ كي راكي؟ كي راكي غاية؟ لاباس؟ الحمد لله. نريح غيرنا. لا ما نشوف، روحوا للدار خالتي، عيب. صحيت. تريحي هنا، فوتي قدامي، فوتي. وقيلا كي بغيتني نكمل لك الهضره على فرنسا، لا واه. تهضري معاها قاورية لا؟ واه قاورية. قوتها تسنى غير شويه شرابة تبرادي. عاودي وين تعرفك يا بن عمي؟ شنو تقولي؟ لا ما قلت والو، قلت لك زعما الكارطه كملت لها مسكينه. والخطره الجايه كي تعاود تعيط راني نقول لها. وتسنى غير l'hébergement. L'hébergement تاني؟ اه. عندك شا تروحي ديري؟ كيفاش نروح عندها؟ نروح نحاول نروحو شا نروحو يديرو. واه ما عليا، ما قلت لك والو، كي تعاود تعيط نقول لها ترسل لك l'hébergement، ما عليش. نحوس ونجي، انت علاه جيتي من هي؟ ها الله غالب اختي، الله غالب، ها ميزيريا تاع راجلي هو اللي جابني هنا. الطولة هي كاليتني ضلوعي، على بالك l'humidité سكنتني الداخل. ايه، شاك درتي في ال troisième؟ كملتي ال troisième ولا مازال؟ خوتك ما بالعينين تاعك. شا قلتي؟ ماشي سمعها يا مود غير. واه لا، قلت لك زعما السيمه غاليه شويه، واه. يحسن العون. واه باش تطلع شويه العينين، والغلا الغلا في السيمه وكل شيء، واه. كاهم ال bébé كي راه؟ حوجيان على ال bébé، ما تخمينيش. علاش راه داير لك؟ غادي جبت لك قصيده دروك، غير سكتي. هذاك اللي راح مغلغلني، على بالك بلي قال لي بلي كي نروحو نسكنو في الفيلا نديه معايا يسكن. ها كلشي ما راه داير لي حاسب، لو كان ماشي حاسب كون راني مهنيه. علاه ما يخليش هنايا؟ خليه هنا هو مرتاح. زيري روحك بختها، زيري روحك. Surtout ديك المره اللي جابها لي سليمان، لا كيفاه مره اباكي دفله وتلاقاو. انا نقول لك والله الا ميزيريا. شتيه البارح دخل ويقول حازم صباح ساعه كان عنده. ايه صح، شتيه. ها اختي كان يزكي على خاطر سليمان، كان يحوس عليه باش يعاونه وما لقاش. ها صح. واه هذه هي. نشرب حتى القهوه لا؟ قهوه. لا مازال ما طيبش على بالك. الجوارين ضليت. واه غير جوارين، واه دوك يروحوا يشروا لنا. واه نبغي السفنج حامي كيما العوايد. قهوة بالسفنج، واه معليش ندير له اختي قهوة بالسفنج. كنت بغيت تبني ولا باش تعاون نجي نعاون اختي، تخميش لا نسلك بنتي. الله يسلمك ربي يخليك. تعرفي بنتي عندها درع في الدار ودرع ذهب، ما تخافيش بختها. باينة ما نشحش شكون راه يوقف عند الباب، باينة. واه اي غاية. لا الحمد لله. اي الحمد لله والله غير رحمه ربي. لكن قريب يا دنيت. حاول قلت لك على بالك انا allergique، je peux pas supporter cette humidité ou cette poussière، ça fait mal au cœur، ça fait mal. لازم نمشي لك اللي بارك راه عندها دراهم. خمسة في عينك، خمسة في عينك. سليمان، سليمان، اسمعي انت سليمان وين راه؟ سليمان تحوس على سليمان دروك. سمحي لي كي راكي، والله العظيم ماني منرفي، والله العظيم. كي راكي فضيلة؟ حازم ربي جابك، راك داير خويا. لا باس شوية. حموك على ما قعدتش في فرنسا، بغا يسقسيك. ملي كنت صغير ونخدم فرنسا تبغي الناس الصغار يتعثرك كلمة وتطلقك. Pourquoi pas انا نجي هنا لبلادي، الحمد لله راني في بلادي. هذه bon سليمان وين راه؟ راه عند نسابه. راه عند نسابه وما شديتيش، ما قلتيلاش بوك راه نتحقق. راه عند نسابه دروك، يا دروك انا ما بيا نجري هاك، ما بيا نجري هاك، ما بيا نجري هاكا. اسمعي غادي نقول لك حاجة، quand il vient tu lui dis qu'il reste chez نسابه. انا هنايا je ne veux pas، ça y est شوية تقبل روحها une fois، شوية تقبل روحها كي هو كي الاخر. غادي نخدمو malade انا moi. جاي. هشام كي راك داير؟ ياك خويا. ولا سيدي ça va كي راك داير؟ Affaire هادي مدرمد. لا لا لا، المراة راهي عند والديها. ياك ça va شوية؟ Ça va الحمد لله. L'affaire تاعك ça y est، ça y est les machines c'est bon كاع، بقى des petits problèmes هكا دوك نريقلوهم وصافي. ربي يحفظك. ما خطاك ça y est. C'est bon هضرتو مع هذاك الاخر fournisseur اللي قلت لي عليه. Ça y est ça y est، donc حتى الدراهم ما تحكيش دروك. ما دراهم راهم في الامان. تجي تحاسب برك. ربي يحفظك. Ça y est. شنو نقول لك انا؟ Ça va شوية الحمد لله. فهمني غير. شو بغيت نسقسيك، est-ce que هذوك les machines جبتوهم la Chine ياك خويا؟ كيف؟ فاهمني زعما. Premièrement. يا ربي. شي تنهال ولا نقول. دور اروح شوف. هيا الصحة. هكا خير. تبارك الله فيك. هو عيط لك. Ça y est ça y est. ربي يحفظك. Ça va. اسمح لي. شي بنيو. اسمح لي باش المراجع. صحيح. Au plaisir. هيا سلامة. Ça va وانت ça va؟ الحمد لله. وانت كي راك داير؟ Ça va. علاه ما طلعتش الدار كانوا يقراو فيك تشرب قهوة؟ لا لا تقهويت ça y est. راك ما جيت تجيب التقلاق. انا والله راني عيان. قول لي شكون هذا اللي كان فيه تمشي؟ هذا كان يجي عندنا للدار كل يوم؟ واه هو اللي مدار يجي عندنا للدار. ايوا ما لافت هكاك شغل، حسيت باللي هرب مش شافني. هاي كاينه حاجة بينك وبينه؟ اي برك كاينه من هاد الهضرة عيان. لا ها والله لا بروحك تخافي من خيالك. لا لا بغا وتشكي في كل واحد تشكي فيه. هيا ça y est c'est bon. لا ها ولا كاينه حاجة قول لي دوك انا راني مرتك دروك تقول لي شا بينك وبينه هذا. شريكي تهنيتي دروك؟ شريكك فاش شريكك؟ درت usine انا وياه. درت usine وانا ما جايبه خبر. غادي نوصلوا القماش والحرير. وصلتوا القماش والحرير وانا ما جايبه خبر. والله لا غاية، والله لا غاية يا سليمان. انا نعرف بلي كاينه حاجة وعرفتها. انا ما بغيتش نقول لك، ما بغيتش ندير لك، بغيت نديرها لك surprise. Surprise؟ هذه surprise. ويا والدراهم كي درتو؟ الدراهم انا اللي investiste. انت اللي تيته الدراهم؟ انا هو اللي تيته الدراهم. وعندك ثقة في هذا ما تيته كاع الدراهم؟ صاحبي سبحان الله ما نعرفش. وشحال تيته سليمان؟ تيته 70 مليون. 70 مليون. 70 مليون تتهاله. بس انا عمري في دينتي ما شفت عندك une telle somme في حياتي، ما شفتكش. وقيلا تاع ال fournisseur هذاك تاع بوك لا؟ ما طاحوش الدراهم اللي جبتهم. انا المهم بغا يدير هذا l'usine نديره. ديرة. انا مانيش باغي نقعد دائما esclave تحت بويا. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ صح. باغي نديروا حاجة تاعنا حنايا، حاجة غير انا وياك. ماذا بيا نولي عندي الدراهم، نولي ب l'auto تي، بسكنتي، فيلا تاعي. ما بغيش انا، خلينا ما هذيك مرت بويا هبلتنا. راني كل خاطر عارفة. انت كل خاطر تسمع كلام وانا ابدا نيفها عليا وتبغي غير ولدها ابراهيم. راني عارفه. كيف فاهمك امينه ولا ماكش فاهمه؟ راني عارفه، صح. قول لي، والراجل ما تيته دراهم 70 مليون واه. درت واقع معاه ولا غير هكا؟ عندي confiance فيه. ياه، صاحبي. confiance فيه، اما لا قارع الدراهم دوك يجوك بزاف، ni ورقة ni والو، وراك فرحان ونديرو، دوك دير بزاف، دوك دير بزاف. شوفي، ما تدخليش. نقول لك حاجه، تمشاو من بعد الفهامه في الدار. سمعيني ماشي أمينة. في الزنقه. سمعيني غاية، باش خاص تدخلي الوسواس، هذاك صاحبي وعمره ما يخدعني. ما كان ni وسواس ni والو، انا قلبي دليلي وانا اللي نقولها لك، الدراهم زينهم وربي كبير. راني نخمم كي داير. ما كان ما تحلم حباب. و l'auto كي الحمد دايرة. لله حكماتك، انا راني عارفه. l'auto تبان لي توارد. صح. الو الو، راه محبسه هذا، والله لا راه محبسه. الو، كي ندير معاه؟ كي ندير معاه؟ الو الو. كي ندير معاه؟ Voilà, toujours pareil، ها نطفيه. Eh oui. كي نتكل عليه هنايا باش نتيليفوني له باش يقضي صوالحه ونقضي صوالحي، نطفيه. Voilà. Allez. لا لا لا، ماما، بابا، bonjour. Bonjour. بابا. لاباس. مالك مالك منرفي؟ وين شكرا. راني منرفي؟ هاني نحوس على خوك، راه مطفي وانا مانيش عارف كاع ماله. Mais calme-toi. Peut-être qu'il a pas de réseau. Comment il a pas de réseau, toi aussi, ah. Comment il a pas de réseau؟ هنا باش نهضر معاه والو. بختار بختار بختار، نعمي. شكاين صباح ربي، شكاين؟ واش كاين؟ زوج خطرات معيط بختار، normalement une fois بختار. ها راني قعدت لك غير ليك انايا، وكوزينه شكون اللي يقضيها؟ انايا دروك. اعطيني التليفون تاع ولدك، اعطيني التليفون. تاع ابراهيم. تاع ابراهيم و 086 0050. طيب، 00 هاكي فورني يا اختي، زيدي زيديني تيا ثاني. اي. بالك نقرش صباح ربي، بالك. كيفاش ماني نقرش؟ هاني على صوالحي انا وصوالحكم، ها؟ شنو هما؟ كيفاش نقرش؟ Depuis que je suis venu ici, il y a trop de problèmes. Ah, c'est pas possible. هاك بابا، ابراهيم. الو، oui ابراهيم. مانيش منرفي، مانيش منرفي، راني bien كاع. وين راك؟ Parce que خوك ما لقيتاش، وين راك انت؟ راك في الخدمة. ها صح، اسمح لي، ça va؟ Ça marche شوية؟ هي الحمد لله، d'accord. إيه من بعد راه في الخدمة. ايه راه في الخدمة، على بالي، ولادي وانا ربيتهم، هي كانت في l'université وهو كان في الخدمة، c'est normal، ماشي كيما ولدك انت ما على بالكش وين راه، ها تعود الشهر. اسمعي بختة، ما تنرفينيش خير لك، ها انا غير ندير هكا نتنرفا. ها ايوا، مش انت ولادك من جهة وانت من جهة. هيا laisse-moi tranquille, s'il te plaît, s'il te plaît, laisse-moi tranquille. سكت روحك عليا يا مالك راقد. طاو على بالك وتشوف فيا انت كوني. في بالي، ها جايين هما، لا؟ هيا ساي، روح اركب، روح اركب، روح. المهم عطيني هذاك ال livre، ان شاء الله غدوه نجيبها. ان شاء الله، هيا bye bye، تهلاي في روحك. Déjà ها هو جاي، يا bye bye، صحه. خير، ما راك تقلق؟ راك تعرف باللي les transports تعرفيني أنا Déjà ما كنت كنتش داهم الطاكسي. صح، معليش، ربي واه، رانا نشربوا حاجه. معليش. لا، حتى حاجة ما توجد. صح. كيف في غردك؟ كيف في غردك؟ طيح لك حاجة ولا. هاي قلها قلها قلها. لا لا يا سليمان، انا قول لي وفهمني دراهم وين راهم صاحبي. بويا ما تقلق روحك، ما تنرفي روحك، كل شيء راني ضرب لحسابه. ضرب لحسابه؟ ايوا وانا كي ندير مع l'entrepreneur؟ اودي l'entrepreneur انا ندبر راسي معاه، ماكش داير فيها confiance بيا ولا كيفاه؟ mais non مانيش داير فيك confiance، كيفاش؟ كل شديته وغبرته صاحبي. اسمح لي بويا، الصح الصح راني موجد لكم surprise. Surprise تاع هاد la surprise؟ Surprise هي كان نحكي لكم عليها ما توليش surprise، على بها اسمها surprise. اسمع اسمع، شوف سليمان، انا خاطيني هذه la surprise وهذه، il faut me dire où tu as mis de l'argent. حازم اسمع سليمان، انا je veux exactement وين راك داير دراهم، ولا ديتهم قول لي يا بويا ها وين راني دايرهم، فهمتني ولا لا؟ ما تخلينيش غير كيما هاك. بويا راك داير فيها confiance، دراهمك راهم في الامان. صح، je te fais confiance. دراهمك دراهمي راك تقول راهم في الامان. D'accord، on va voir، وصلوا الكذاب لباب الدار. Now when I was a young boy, at the age of 5, my mother said I was gonna be غير عليك انت هنا. the greatest man alive. But now I'm a man, way past 21. I want you to believe me, baby. I have lots of fun. I'm a man. I spell him H-I. صح. يلا وين داك الشعر؟ وين اخويا؟ طيب قلش هاني هذا ما كان؟ هذا ما نشوفوا ولا ما عنديش. شوف لا ما عنديش. شوف حاجة تاع كاطو ولا ما كانش؟ جيب ولا presse وخف. خليني مغبونه دراهم والله العظيم طفني. مانيش كاع نسمع، مانيش كاع خليني نسمع. مغبونه وطفراني طفو مرضي بلا خدمة وطلع في ميزيريا وطلع. راني هنا اللي خصك جيبها لي. ها صحيت ولا خش ميفاك ولا غير. لا نديها لك هذا. غادي نديها لك، هذا ما خصها بالك نجيب لها حاجة اخرى. وا قلت لك انا بواحد طفاني مغبونه، خصني واحد 4 ملايين ونص هكا طفاي فينا الكريه والضو ومريض في البلا خدمة، راني هنايا عاد دقه. هذا ما كان؟ واه انا نخلط لك القهوة. لا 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 ولا ما نغبنك، والله ما نغبنكش، والله كاع الزين كيما هكا ولا نغبنك، والله بصح شابه. السلم. لا نعلمي الفايدة. شواله. كنت زعف. شحال قلتي يخصك؟ واحد 4 ملايين هكا ونص، ياك تعرف باش وكل سيمانه دير لي شهرية باش نولي نركب الطاكسي. ها هو هي صح. انا كراس ما نروح transport. واه حرزي les bus. واه انت ثاني حرز، ما نحكيلكش. لا انا بكون لك هاني، انا قصدي كيما déjà ماشي راكي لابسه حاجة شابه والو. واه طفاني لابسه هاد ال bonnet، على بالك بلي déjà هذاك جابوه لي جديد، بعدا كي تعطيني الدراهم نخلصها. ها ولا شتا شباب. وصاي. اي صح. شحال هذا؟ هذا 400. خميش كاع راني هنا، هذه غير تاع اليوم بلا. صحيح صحيح صافي. تهلينا في لا. سيرتو امك عزيزه عليا انا والله، مسكينه راهي راضية راهي قابله. واي قابله. ولا قال لك نقلشك. حتى انا بروحي ربيت عليك الكبده وليت نبغيك. مشي كانت مريضه؟ وا شوية تعرف الروماتيزم مع الكبر. ريحت هاي علامة. روماتيزم مقوايمها. مقوايمها. ماشي هي تسيركيلي بزاف كل يوم عند الجيران. لا راني زعما من تمشى هي. صح مسكينه. هي تركب على الجويم بصح هما كاع ما يجوش عندها. والله لا انا نكتب عليك كلشي، انت ربيتي عليا كبده انا كلشي كيكوياتي كلشي. صاحبي بزاف وشرب. ما عبيتش ياك. ونعبه قدامك. لازم. لا ما ناكلش انا. علاه شبعان؟ انت قدامي ناكل قولي انت. ولا ولا شحال بقات واحد نديها لامك. واحد يديها لامك وهذه كولي انت. بصح كولي. وادي. واه نزيدو؟ Non ça y est بزاف. باك نزيدك. بزاف بزاف. ولا نقول لك حاجة، شيلي طارطه ناكلهم في زوج، شيلي طارطه. شحال دير؟ شحال عليها؟ ما واحد شيلي غير تاع 50 mille. يا والله. سلام. لا 50 mille لا، شي كاين واحد اخرين كبار تاع 120 mille. على بالي نديرو anniversaire. انت وجوهي والله. ساعة باش حددت القربطة هذه. أمينة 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 أمينة، ساعة ساعة باش حددت القربطة. واش نحدد لك الكرافاطه؟ خفي خفي، على بالك بلا عندي rendez-vous دروك très important مع السيد. على بالي حتى وين وصلت التاويه في القضية. عندي خليها على ربي. شو قال لي؟ شو قال لك؟ قال لي زيدني دراهم. حوجي تزيد الدراهم، روح قول له هذاك هو الحساب ما تديرش. تاع اش حساب راكم تهضروا عليه؟ صباح الخير. ماشي الحساب، من بعد نفهمك من بعد. من بعد تفهموني عليه، راكم متسارين على راسي وانا ما جايبه خبر. هذا راجلي كون ما دسلهش انا سراره، شكون اللي دس له سراره؟ هذا ما عنديش مية منه. ايه كبرتي وليتي تعرفي تهضري. ارواحي صوتيني، ارواحي ارواحي يا لاله، ما بقى لك والو. كيف صوتك ما على الشيطان؟ مالكم نتوما كل يوم كيما هكا ولا كيفاه؟ ها تشوف فيها شراهي تهدر، ها ما تحشميش. امينه وماما جاتك على عين العورة. انت شي دخل دروك، روحي خليها بقرايتك، هادو صوالح تاع كبار هادو. قرايتي ما عندي ما ندير بيها وقررت باش نحبسها. تحبسيها؟ تحبسيها؟ هذه هضره جديدة. قررت باش نحبسها نحبسها. نقول لكم حاجة، السلام عليكم، وهاد الهضرة هادي من بعد فهميني عليها. سمحي لي، شوف سمحي لي. استنى استنى، سقم لك الكرافاطه. من بعد فهميني. ها ياسمينة هذيك صاحبتي اللي كتقرا معايا تعقلي عليها؟ مالها هذيك اللي تزوجت؟ هذيك تزوجت وراهي عايشه غاية ولات تطلبها راجلها يجيبها لها. ثم شاكي باغية تقولي؟ باغية نتزوج. باغية تتزوجي وتقوليها لي كيما هكا؟ باغي تحبسي قرايتك وتغبني روحك بالزواج؟ وعلاه هو انت شارح دارك ما راكيش متزوجة؟ ياك راكي عايشه la belle vie، ها ويدير غير على هضرتك. ملي جيت هنا وانت مريض خرجت كاع عليك الكلمة تاع الجزائر. والله طعام هذا والله طعام واحد. بدل لي الهضرة، بدل لي، كول كول كول. تاكل نتايا؟ ناكل دخل على التشيشه خاطر بركوكس طعام وبلا لحم. اوه تقلل هنا، كل تشيشه وكل طعام وكل بركوكس بالحليب وكل كسرة باللبن. انا نبنو ما على باليش بيا انا نبنو. حازم مالك طاير في الشركة من هكا مالك؟ ها ياك تعرف باللي فيه المسهر من صغرها زاد بالمسهر، ها وما ياكلش الطعام. اسيا روحي جيبي خوك الفاكهة. هاي جيبي لها الفاكهة، هاو خالي ياكل الفاكهة. هاني حبسني من الماكلة صاي، نقريش تاعك عند الحساب. صح خلينا ما ياكل ولا ما ياكلش ولا فيه المصران ولا فيه l'appendicite. باغي نسقسيك انت، شوف فيا مين يهضر بوك معايا، شوف فيا فهمني؟ يهضر l'inventaire تاع هاد العام ما عطيتنيش ال bilan. Nous sommes le 30 جونفي ومازال ما عطيتنيش ال bilan. Comptable مازال ما دارش الحساب. بعد زايره حساب ما دارش الحساب ال comptable زايره، وانا كيفاش نخلص قدامه ونخلص l'entrepreneur؟ ها حازم مالك داير كيما هاك مالك، راك تشوفه راه يخرج من النهار ما يجيش تال الليل، ها c'est que في راه يخدم ولا قال لك باللي ال comptable ما جاش، ال comptable ما جاش، زير ال comptable ما تزيرش هو. خلي له العينين. كل ولدي كل خلي له العينين، ها خاطر حنايا والدينا حلونا العينين. ما ناكلش ما ناكلش عند البنان ما ناكلش. انت غير طلعت له غير راسه. انت يا باغي نسقسيك ها بنتي، يا هاني شوفيك هادي 3 ايام كاع ما رفدتيش كرطابك، ما رفدتي ستيلو، ما فرتي الورقة، ما درتي les devoirs تاوعك، qu'est-ce qui se passe؟ قرايه اش ندير بها؟ قلت نقعد نحبس في الدار وصاي. قرايه اش ديري بها؟ C'est-à-dire شنو يقول لك راك تما باغي تبطلي ولا بطلتي؟ راني قاعدة في الدار. وتسمى انايا كبرتك باطل، شريتك الليبريات باطل وهذوك les bouquins. وطيح ونوض وانايا نقري فيك pour rien du tout، حتى من وصلتي لمستوى شوية عالي يا بطلتي. وعلاه بنتي بطلتي؟ يا ومين تبطليش تقعدي ديري في الدار؟ ها شوف الناس راهي راهم يتزوجوا، يقعدوا شهر شهرين ويطلقوا. علاه ماشي المستقبل تاعك ماشي مليح؟ Et si tu es resté en France, tu continues tes études. Hein؟ Et pourquoi quand je vous ai amené ici، كل واحد وكل وحده راهي تقول لك لاها منها مليح. لا، la France. Ah, la France. غادي تندمي، ها؟ Tu vas regretter. ها؟ هيا نودي la cuisine. هيا mais راكي باغية الدار، دوك شنو نوريك الدار تاعك، شوف. دوك شنو نوريك الخراج هذا منا ومنها. Ça y est، c'est fini. فهمتي؟ C'est fini هذا الخراج وكاع. Allô، oui. واه، كي راكم؟ Ça va؟ واه، oui، allô، هاني نسمع. واه لي كي راكم؟ شريتيه؟ اه صح، 6 ملايين. غدوة نعطيها لعمري، هذا ما كان نعطيك ودراهم الاولين. Ça y est، ايام زياي، اي صحة من بعدين. نعم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. نعم، لاباس غايب؟ معلم رحنا. عندك موعد معه؟ لا، صاحبي. شكون هو كيسموه؟ السي هادي بالمحفوظ. تفضل. اه راه هنا. نعم. السلام عليكم خويا. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. صحيح خويا. صحيح خويا، صحيح شوية، لاباس. الحمد لله، ça va، راكو غايب. الحمد لله. معلم راه هنا؟ راه هنا خويا. السي هادي بن محفوظ. انا هو. نعم. انا هو السي هادي بن محفوظ خويا. لا، راك غلط خويا. لا خويا، تاني راك غلط. كيف راني غلط انا؟ انا هو المعلم تاع ال magasin هذه. راك غلط خويا. ال magasin تاعي خويا. يا سي هادي بن محفوظ ماشي انت. انت اللي راك غلط خويا، انا هو السي هادي بن محفوظ. كيف سي هادي بن محفوظ عينه زرقين؟ كيف ما يشبه انا؟ قلت لك خويا انا هو السي هادي بن محفوظ. يا راك غلط يا محمد. مانيش غلط اخي. يا كل يوم معايا نتقهوى معاه وكل خويا انت اللي راك غلط. دوك نعطيك les papiers، نعطيك registre commerce، نعطيك la carte fiscale. شكون هذا؟ هذا السي هادي بن محفوظ ولا شكون؟ وانا شكون وهذا شكون؟ ما يشبه انا. انت خويا اللي راك غلط. طرطقني انا سما. خويا انت اللي راك غلط. ولا جيب الماء، ولا جيب الماء سي تغاشى، ولا جيب الماء سي تغاشى. طرطقني. وليد. وراهم راحوا. ولا جيب الماء. طرطقني طرطقني. امينه، وين راه سليمان؟ وين؟ سحقيته نعيط لك ليه؟ واه، ماذا بيك قولي له ولي يتكلم بوك. سليمان. بصحتكم. سلمك. بويا سحقيتني؟ سحقيتك واه، ريح عندي هضره معاك. شيخ، ندير لك شوية لاتاي؟ ماذا بيك ديري لي شوية لاتاي كيما تاع البارح، قاطع ومليح، تعرفي طيبي لاتاي، الله يعطيك الصحة. ايوا، من هي دير لك لاتاي؟ انا شراني ندير هنا؟ اه روحي خملي غير chambre تك، خليني انا ندبر راسي مع لاتاي. حوجي انا على الكناين وحوجي انا. بنيه ولا دارت لي شوية لاتاي وانت يا ماكي هاك دايرة. اسكت عليا، راني رايحة ندير لك لاتاي. قرب قرب لي عندي، قرب. قول هادو اليوم مثلا راني نشوف فيك راك شوية مشلوش، راك c'est pas ça يا وجهك راهي خضار، راهي صفار، راهي احمر. شتا كاين وجيت؟ شتا كاين؟ ما كان والو بويا، ما كان والو. كان والو. شوية خدمه، واحد راه لاهي، واحد ما كان والو. صارك حاسب روحك تايا ما انا مانيش فايق بيك ولا كيفاش؟ راه يقول لك راسك فايق بيا بويا، قلت لك ما كان والو، ما كان والو، سبحان الله. ما تشاليش يديك عليا، كيف قدرت تشالي يديك عليا؟ اسمعيني نهضر مع ولدي، فهمتي انتيا؟ Justement mais سمعت الزقانه جيت. لا ما عندك ما دخلك فيها. لا اسمح لي شيخي، لا كان كيما هكا انا جاي نقول لك، لازم نقول لك شي قدنا داسين عليه. شو تقولي له؟ لازم نقول له شي قد داسين. خليها تقول، خليها تقول بويا، خليها تقول. هيا تدخل صبر، هيا تدخل. لا تدخل، هذا قولي. لازم يعرف. Oui la vérité, rien que la vérité. Voilà الراجل اللي طاه الدراهم هطرطقه فيهم وراح وخلاه. والله. واه ما جابلاش طور. دراهم تاع l'entrepreneur اللي قلت لك اعطيهم l'entrepreneur، انت قلت لي اعطيهم l'entrepreneur. اي هي هي بويا عشيت بويا بويا مالك؟ كي كلش ما درتيه، انت اللي سبابه، انت اللي سبابه. قلت لك ما تبقاش نقولوا له. عندي خلي على ربي ما عرفت حاجة. حوشيرة في راجلي حسيب حسيب. بويا بويا حوشي انا بويا عيطتني عيط لك. حوشي انا ولادي خرجوني فارسو. حوشي انا حتى راح لي. عيط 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 للصبي ولا الطبيب، عيط طبيب. عيط للطبيب، عيط للطبيب. كلشي ما كي دايرة تاهي ثاني شندير لها هنايا. كلشي ما كي دايرة تاهي. خربتي لي داري من جيتي، خربتي لي داري. قلت لك نقعدوا في فرنسا يا حسين، قلت لك نقعدوا في فرنسا. Oui جابنا هنا. سلمتها واه واه. خلينا نهضر مع الطبيب، خلينا نهضر مع الطبيب. شنو يموت؟ كيفاه نسكت؟ واه واه قولوا لي كيفاه نسكت؟ واحد ما تاهي. روحي جيبي لي الليل، روحي جيبي لي الليل، روحي جيبي لي الليل. اعطيني الماء. كلشي ما تتهتس كلشي ما تتهتس. هذاك والو انا غير الشيطان. حوشي عيطوا لي البوليس، جيبي لي الليل. عيط الطبيب، عيط الطبيب. غاية سي حزيم. لاباس الحمد لله. يا خويا انت بخير؟ الحمد لله. راني عايش شوية على بالك. راني نشوف فيك، راني نشوف فيك. الله يجيب الشفاء. جبت لك bonne nouvelle اليوم سي حزيم. ان شاء الله خير ان شاء الله. غير الخير غير الخير. وقيلا ال faïence تاع اسبانيا الحق. لا لا صاحبي واش من faïence، رانا في ال faïence. يا الفيلا تاعك كملت. ياه وها المفاتيح، ها هما المفاتيح. اعطيهم لي. لا باقي حساب بيني وبين حزيم. حساب؟ الحساب هذا الحساب اللي راه باقي بيناتنا. واه واه. غير اسكت برك. والله يسمح لي بصح ما بيناتناش حاجة قليله. 20 مليون هي كاع 20 مليون يا خويا قليله ولا كثيرة، اعطيني دراهمي ودي مفاتيحك. شوف دروك بختار مقلقة على السكنة باش تدخل، وانا راني مقلق ما يليقش نقعد في هذه السكنة، فهمتني؟ ايوا انا الخدامة. هاسكت هاسكت ما كنت على مرسيدس نبيعها ولا بغيت نعطيها لك نعطيها لك. نديها انا، نديها انا. حاسين حاسين شاني نسمع المرسيدس تعطيها لها وكل شيء. شوف قضية الدراهم خويا انا نكمل لك هضرة تاع نسا، فهمتني ولا؟ مرسيدس خليها نغودد بها العديان، سمحتني ولا؟ الامانة اللي بقات غدوه روح تديها، صاي؟ ها الهضرة، انسى اللي عندهم الكلمة. غدوه ان شاء الله في 8 راني نجيك. على خير الله يجيب الشفاء. امين. اختو راكي عارفه شنو تقولي ولا غير راكي تشكري برك؟ راني عارفه شنو راني نقول. الدراهم كنت مخليتهم من وقت الحزه والدزه. قولي والله تسمى ما شريتيش لا parure وما شريتي والو. ما شريت والو كنت داستهم. قولي ويا عليه يقول لك الخير مرة والشر مرة. والله يا بخت ما تخلعينيش على بالك، ما تزيديش تخلعي بيا. مانيش نخلع فيك حازم. وراهم هنا دراهم ولا والو؟ راهم عندي راني داستهم. انا ماشي كيما ولدك سليمان اللي تكلت عليه وما عطيته والو فارسو. سمحني حزين حزين. لو كان ما نرفدكش انا شكون اللي يرفدك؟ هذيك كلمة هذه ما كنتي بعدك نقول لك صح. انت ما لو كان عاودي دوك نبكي انا ثاني. حزين حزين على بالك بلي انت عشرتي وانت عمري وبنيناها في رحمه. ولو كان ما نرفدكش انا شكون اللي يرفدك؟ J'ai souffert encore, j'ai travaillé à la mine, j'ai travaillé dans le printemps, j'ai travaillé, c'est pour ça que j'ai venu. على بالي على بالي حزين على بالي. C'est la vie, partager la vie. حازم اسكت دوك تبكيني. لا لا. نقول لك والله. حازم. Sûr بلي غادي تعطيني. Sûr. بسم الله دوك تمرض لي حزيم. غادي نسكنو، غادي نسكنو حزيم. حزيم نديرو الوحدة اللي قلت لي عليها، الوحدة. On va faire la fête. Oui. La fête. Je te promets, hein. واه. Je te promets بلي نشري لك une parure à la gurgure. ان شاء الله يا ربي غير الصراحة. ولا parure la gurgure. ان شاء الله يا ربي حزين. حزين حزين، بسم الله بسم الله. حزين حزين، بسم الله بسم الله. حزين هيا حزين. لا، le rire, le rire. وين راهي هذه؟ وين راهي؟ ايه سمعي سمعي، شكون دخل البيرو تاعي؟ الورقة اللي ديتيها لي تاع les impôts ما لقيتهاش. ورقة تاع les impôts ما على باليش. ايه حقا تفكرت، البارح الشوفور نتاعك جاي يحوس عليك، واقيلا دخل تما. ما لا على باله بلي كنت في ال restaurant تاع ال complexe، علاه جا هنا؟ ما خوفي ديري له تليفون ولا يجيني دروك. حاضر دوك نعيط له. هيا خوفي. ها روحي شوفي، بسم الله. هاش ال couloir كمل، الدروج كملوا، l'électricité كلشي كمل، الدعوة راهي غاية. انتي شوف bien. خدموا هنا finition، ما عندي ما نقول لك. نزيد نقول لك انا حاجة، وانتي كيما درتي فيا خسره وخلصتي هذاك l'entrepreneur، انا درت فيك خسرتيني. ياك. راني وجدت كلشي، الدار راهي مقيومه. بصح حزين الباب اللي بغيته انا وخيرته في ال livret جبته لك. Bien sûr. يا رانا نزعق ولا OK. هي مزية حازم. بغيت نقول لك على بالك باللي ابراهيم نعطوه غير premier étage، هو فيه المصران ما قدش يطلع بدرج المصران هي ينتفخ. لا لا معليش premier étage كيما شوفي فايده، انت هي الشابة، انت هي la patronne. هايو وسليمان نطلعوه الفوق. معليش يطلع الفوق، وراه جا كي بغى، معليش نطلعوه الفوق. شنو قلتي عليها؟ شنو قلتي عليها؟ لو كان بغيت زغريتها صغيرة. زغريتها؟ حازم انا كنت باغية باش نزغرت، بصح على بالك العينين يطردغونا خاطر شرك. شوف غادي نزغرت بصح الداخل encastré في قلبي، حتى حد ما يسمعني غير انا وياك. هاي صح. شوف هاي واه ما كنت حد. واه شنو قلتي عليها؟ لو كان نديرو حفلة خطوة ولا واخا هاو ن inviter les invités. نيشان صح. اسمع حزيم، على بالك باللي فاميلتك ما نقبلش قط هنا. لا لا ما كاش كاع. هيا déjà قتلوني بعينيهم. نيشان واه غير حبابنا وناسنا وصاي هذا ما كان. داخل راني مقلقة حازم. روحي حازم. خلاص دورت. شنو قلتي عليها؟ كيما اللي بغيتها. شوفي l'agence كيما اللي كانت عندنا في فرنسا. واه هي اختها. اختها حازم. نقول لك حاجة، والله الا تهنيت من البلاصة اللي كنت فيها. كانوا غير مرت les immigrés، ها les immigrés دخلوا خرجوا دخلوا. ولا غير راجل ها راه داير راجل بختة l'immigré. حازم على بالك كوزينه كيما بغيتها. ها américaine والله، وال salle de bain كيما قلت لك ياك. بدنا les chambres هادو les deux chambres، من بعد غادي ن visiter. شوف ما تخلعيش، غير ما تخلعيش، راه كاين الفوق كاين التحت، راكي شتي الحياة مليحة. على بالك راني بديت ندوخ. لا ما دوخي ما والو، هادي ضحكتيني يا مختار. والله pas دوخي pas دوخي. دروك كيفو الحفلة نديروها ولا ما نديروها؟ نديروها الحفلة. صح. شوفوا الصاله. روحي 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 هاي روحي. اللي غادك تبكي على روحك، تبكي تبكي. تفضلي. واخا نشوف حازم؟ واخا عليا خليني نشوف، راني نقول لك. روحي شوف. حازم خويا ما لقيت ما نقول، على بالك باللي خدمتها لي كيما يبغي خاطري. ودي راني هنا مع على بالك ها. بصح كلات الدراهم بزاف هاد السكنة. ها حازم خويا اش نقول لك، ربي يخليك ليا ان شاء الله. امين. Bon هادي نهودد بها العديان ونخليها كيما راك، هادي ما ندخلوش كاع فيها حازم. بصح كون نديروا الحفلة هنايا اش قلتي؟ هادي حاجة مليحة. ها؟ بصح حازم لا. علاه؟ هاو يجيبوا لي انا الشجرة يوسخوها لي كلشي، نشوفوا صاله واحدة اخرى ولا نديروا فيها؟ ما نديروا فيها الاخرى حفلة. واه نديروا الصاله الاخرى صاي. هادو دروك كي راهي باقي مستعجب كيفاش تعرضي وحده ولا تعرض واحد يجيب لك معاها الجرة. هادي ديما ما كانش. حازم عجبتني علامة، شنو نقول لك؟ شوف هادو les petits oiseaux. واه والله لا حازم كمل وري لي الصوالح الاخرى. اروحي تشوفي. اروحي. كي راكي دايرة فضيلة؟ غاية لاباس الحمد لله، وانتي راكي غاية؟ الحمد لله الحمد لله. انا قلت نتفكرك نجي نشوفك. شوفك واه نشوف دارك. سلمك خالتي، سلمك. واه تبارك الله. لا زعما راهي غاية، راهي مليحة زعما، راكي ذكتها. سلمك ربي يخليك. راني نخمم انا كي راكم ترقدوا في الليل. ها على قلت لك روحوا فرنسا باش نوسع شوية على روحي. ياه ها والله راني مغبونه بخت خيتي. صح توسعي في فرنسا؟ لا نوسع هنا، نوسع نروح نخدم ونجيب نوسع هنايا. انا شوية. صح معليش. كي راكي؟ الحمد لله. راكي غاية؟ الحمد لله الحمد لله. كيما على بالك ياك ابيا يوصلوا لك الهضرة، زعما قلت لك زعما صاي كملنا السكنة على بالك. بصح ها اليوم ما جيتش. واه كملنا السكنة واه وسكننا وجيت باش نعرضك زعما. ياه واه كي راكي مالكي ضريتي نغميتي؟ لا هي الحساسية. صح. طايره ها طايره ارواحي غير مع البوصليه ياك. سلمي على عزوجتك. خالتك. كاكي لاباس الحمد لله. وكبرت ربي يخليها لك يمها شابه في الحق، ما عندي ما نقول والله، عمل واحد يتمناها. معليش رانا رايحين، حنا جينا غير نشوفوا جارتنا نسقسوا عليك كي راكي دايرة، والحمد لله زعما نشوف فيك راكي غاية زعما والله العظيم. غاية شراني خدم لي الله يرحم هذوك الحبات راهم كليتهم التين يا بخايط تاع عام جدي وجداتي. معليش الفايدة فيكم وفي بنتك ربي يخليها لك. خدمي وقيله. هاي تقرا دير la coiffeuse. واه قاعدين في الدار ومعمره هكا. راكم غاية لاباس؟ الحمد لله الحمد لله لاباس الحمد لله. انت كيفاش جيتي عندي اليوم بخت خالتي؟ ها جيت باش نعرضك للحفله. واه عاش حفلة. كملت السكنة. ياه صحتك بختك. كملت السكنة وكل شيء وجيت باش نعرضكم. راني دايرة واحد الوعده زعما، بصح سمحي لي زعما هذيك les cartes d'invitation كملوا لي. شنو invitation؟ invitation زعما جو تحضروا. إيه ديك الورقة اللي نعطيها. صح. واه راني دايرة فيها pas d'enfants زعما. صح pas d'enfants نعرفها، بصح بنتي ماشي صغيرة كبيرة. جيبها معايا. معليش لا مرحبا بك. يسلمك. واه مرحبا بك. واه مرحبا بك. انا نخليكم. متى هاد الحفلة؟ الحفلة الخميس الجاي ان شاء الله. نروح لدارنا وياك. الناس القليعة. الشوفير الواعر. لو كان قعدت في بلادي وكنت نصوبي l'honneur، واش كان نتبع قلبي حتى وليت ما شاري. لو كان قعدت في بلادي كنت نصوبي l'honneur، واش كان نتبع قلبي حتى وليت ما شاري. واش كان نعشق زين القاوري جوزيفين جوزيفين نادرتي فيا، عطيني صوالح ونكوتي نروح لدارنا ويا الرومية الرومية ونادرتي فيا، عطيني صوالح ونكوتي نروح لأميتي ويا رضا الباس وناس حيرة. خويا ها صح ما تعرفش اسيدي. هاكي راني en plein نغلب على صوالحك يا سيدي. شتا كاين؟ ما قالكش ابراهيم؟ لا ما قاليش على خير ان شاء الله. جاتك mise en demeure. ها على باله هو كان مدرق عليك. Mise en demeure. ها بصح normalement يريقليها. ما ريقلهاش راه لاهي. راهي في 6 mois مازال ما ريقلهاش. عرف عليها سي حازم. ها راهي مشى مع وحده بدات لها عقلها ودات لها كاع دراهمها. مشى مع وحده؟ واه مشى مع وحده وما عنديش خبر. من وين جا هادشي؟ في 2 ans ولا 3 ans. 2 ans ولا 3 ans؟ هاودي هاو 2 ans ولا 3 ans علاه ما تقوليش انت؟ ونعلى سي حازم ونعلى. هاو جيتني بغيت تلعب جبت لي هاد الكهرباء. راه بغيت يطردني. كي يطردك هذيك؟ يا بويا خي. هاو يا déjà غير البارح شالها كراكو تاع 6 ملايين. كراكو وهادشي اللي تعرف انت شكون بنت من؟ راهي هنا في الحفلة. نقول لك شكون؟ وين راهي؟ غير وريها لي غير منها. بتفضيلة؟ واه بتفضيلة. اللي راهي قاعدة حداها. اللي راهي قاعدة هذا اللي تربص معاه. أنا ندبر راسي. حبسو حبسو حبس عليها حبسي عليها حبسو. شو كاين حاتم؟ ولا ها أرواحنا نوض أرواحنا أنت أرواح. شو كاين؟ أرواحنا أرواح. شو كاين؟ ها؟ سكتي عليا كي ما تلعبينيش. جبتك ربي لا لا tranquille. سليمان اروح شو شكاين؟ ما على باليش شكاين؟ شكاين شكاين نتوما زوجيان نتوما زوجيان. قولي هادو les impôts عليهم خلصتهم. هادي خلصتهم. انا خلصتهم هادو نتايا؟ يا ها شوف خوك شوف خوك كي انت كي هو. هاو وهاو وخدوني في الدراهم. انا ندبر راسي بويا انا ندبر راسي. دبر راسك ولا دبرت بالك بكري. انا ندبر بلع انا ندبر راسي بويا. اطلق هنا كاغط طلق. ها ولادك ها ولادك. Moi j'ai travaillé pour rien 40 ans en France. ها هم يتخدوا تنا نبني وندير لهم الشان والتيتان. دراهم براهم اكل دراهم. نوضي هي ما درت بهم والو بويا. نوضي هنا نوضي نوضي يا اختي نوضي. هذيك بنت فضيلة شكاين حاتم. بنت فضيلة بالعيه انت ما على بالك والو بالعيه. يا اختي يا هذا راه قدك يا تمشي معاه انت راه قدك تاكلي له كاع دراهمه. كاع دراهم يسقى عليا. ها يسقى عليك. ها لا اختي انت ما عندي ما نقول فيك. روحي اختي قعدي روحي روحي قعدي روح ريح ريح. هذه هي l'affaire. انا جبت لهم الكاطو. ها كاطو ها كاطو بدا تاكلوا. ها والله بالك بسم الله. العين العين خويا حسيب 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 اخرجي عليا كلشي ما تديريش ما ديريش انا اخرجي عليا. نجي خلي خوك تكون خلي خوك خلي خوك مع خلي الشيطان خلي الشيطان. l'auto اللي تشوفهم غادي نقص انا كمل. مليحة مليحة اكشن. كلمة حزين حزين بسم الله بسم الله حزين حزين بسم الله بسم الله حزين. هيا حزين. لا le rire. خليها. كلشي ما درتيه انت يا الشيطان، خرجتي كلشي ما درتيه فيا. زيد سكت روحك عليا يا راقد. شكون هذا؟ هذا السي الهادي بالمحفوظ ولا شكون؟ وانا شكون وهذا شكون؟ مانيش فاهم انا. انت خويا اللي راك غلط. انا طرطق لي انا سما. خويا انت اللي راك غلط. جيبوا الماء، جيب الماء. اكشن. وليد جيب الماء سيد غشا. وليد جيب الماء سيد غشا. وليد اكشن. كلشي ما درته، كلشي ما درته. والو انا مع الشيطان. حوش عنده la police.